L'association شوف كلمتني قالت لي راه تصير اكسبوزيسيون كونتر لا لوا 230 قلت لهم وي بوركوا با حسيت برشا عباد يخافوا والا حتى مثلا بينات بعضنا صحاب في بعضنا يقول لك اي ما تجيش وكانهم يعملوا هكا وهكا وهكا مي كي تولي الحكايه فاس فاس مثلا جو سي با اون اكسبوزيسيون ولا تشارك في ايميسيون ولا حاجه بور دينونسي ان تروك حاجه بيزار على الاخر يجبدوا الواحد L'exposition 230, معناتها c'est un sujet معناتها sur le genre et la sexualité نخدم عليها من قبل. Le projet اللي قدمته هذا نخدم عليه déjà depuis 3 ans. اسمه donc le livre des anomalies. فيها donc الكلمة chaque fois تعاود كيما كي تعمل عملة مثلا يقول لك الكلمة هذيك يعاودها عاودها عاودها برشا مرات. أنا برشا تكرير معناتها اللي c'est le fait de se concentrer على الذكرى هذه حتى لين تنساها ما عادش عندها معنى. فهمت دونك مره هذه حبيت نخدم على التكست وباش نزيد اكثر معناتها مي ريغوشيرش على على التيرمينولوجي الكل نتاع سور لوموسيكسواليتي اي سور سورتو لوموفوبي سي سورتو بور كريتيكي لي لوا القدم برشا دونك جو ريبرون ان بو لي مانوسكري عرب و ونعاود جو لي بروجيت معناتها بالبروجيكسيون نحطهم على دي نو واللي هما صحابي اي سي كيلكو بار بور ريبريزونتي نامبورت كيل بيرسون ثلاثه صحابي هذوما ثلاثه قصيت لهم راسهم في الكادراج اي كيلكو بار لي لوا اوسي ما تخليناش نعيشوا بالكدا وتخسرنا برشا دي غيف Bien sûr, l'article 230, normalement, c'est anticonstitutionnel, mais nous, je suis au cadre du c'est une aberration, cet article. Mais je pense, elle est dans mon travail, elle est d'abord, c'est dans la société. Aucun droit. Et c'est le fait que tu n'as aucun droit, j'aime l'entourage, une tradition, une manière de penser, elle est méchée à la fin de l'école. Moi, je connais la loi 230, mais juste, je suis allé à l'arrivée de l'école, les nés de l'école, je me calme. واللي لار سا سير سورتو ا ديفوندر لي جان و لازم العباد الكل نجم نوصلو لهم صوتهم معناتها كان انا جاي ان مويان باش نخلط صوت ولا بور كريتيكي حاجه اللي راوها غلطه دونك جو بونس هذايا سي مون رول معناتها سي لو رول دو لارتيست